الكلمة للنائب المحترم السيدة رشيدة الطاهري عن فريق التقدم الديمقراطي، فلتتفضل مشكورة. شكرا السيد الرئيس، السيد الوزير، السيدات والسادة النواب والنائبات المحترمون، صباح الخير. إذن يشرفني أن أتناول الكلمة باسم فريق التقدم الديمقراطي في هذه الجلسة التي نخصصها للمناقشة والمصادقة على موضوع هام، على قانون هام ضمن هذه اللحظة الديمقراطية التي تجتازها بلادنا، والتي نسعى جاهدين وجاهدات في فريقنا وضمن كل الفرقاء السياسيين وكل مكونات الشعب المغربي لإنجاحها خدمة للمصالح العليا للوطن والشعب بكافة مكوناته. إن الأمر يتعلق طبعا بمشروع القانون التنظيمي 02/12 المتعلق بتطبيق الفصلين 49 و 92 من الدستور. إن النص المعروض علينا طبعا هو أول مشروع قانون تنظيمي نناقشه في هذه الولاية التشريعية في إطار التنزيل التدريجي للدستور الذي صادق عليه الشعب المغربي في فاتح يوليوز الماضي وبكثافة، وما نعبر عنه ونتمنى صادقين وصادقات أن تعجل الحكومة بالتسريع بباقي مشاريع القوانين التنظيمية الأخرى التي تكمل مضامين الدستور والتي لا تقل أولوية عن القانون الذي نحن بصدده، كما طبعا انسجاما مع ما ينص عليه الفصل 86 من الدستور الذي يلزم بعرض كل مشاريع القوانين التنظيمية والمصادقة عليها في هذه الولاية. في البداية وباسم فريق التقدم أود أن أعبر عن تنويهنا بأجواء النقاش الجاد والعميق واللحظات القوية التي سادت أثناء مناقشة مشروع هذا القانون التنظيمي بين الأغلبية والمعارضة على مستوى لجنة التشريع والعدل وحقوق الإنسان، وهو المجهود الذي أثمر صيغة النص المعروض علينا في هذه الجلسة، خاصة وأن المناقشة تمت في ظروف عسيرة في نفس الوقت مع مناقشة مشاريع ميزانيات بعض القطاعات الحكومية في إطار مناقشة مشروع الميزانية. إننا نعتبر هذه المحطة التشريعية التي نحياها اليوم ترسيخا لمسار اختاره المغاربة والمغربيات، وطبعا ينبني على ترصيد التراكمات والدينامية التي ساهمت فيها كل مكونات المجتمع، وطبعا نتطلع إلى وفاء الحكومة كما قلت بالتزاماتها المعبر عنها على لسان السيد رئيسها عندما تحدث عن المخطط المؤسساتي والمخطط التشريعي اللذين تعتزم الحكومة إنجازهما. إن هذه اللحظة يبقى عنوانها الكبير هو التنزيل الديمقراطي السليم للدستور الجديد، وهو ما نسعى إليه في فريقنا مع الفرقاء، مع كافة الفرقاء لاستكمال البناء المؤسساتي لبلادنا وتجاوز كل المعيقات في درب ترسيخ المشروع الديمقراطي الحداثي وفي اتجاه دعم مبادئ الحكامة والاستحقاق وربط المسؤولية بالمحاسبة وغيرها من المبادئ المؤسسة للدستور. إن هذا المشروع يؤسس في نفس الوقت للانتقال من ثقافة كما يقول الشباب باك صاحبي إلى ثقافة الشفافية والكفاءة والاستحقاق وعدم التمييز وخاصة على أساس الجنس. إن المناقشة والمصادقة على القوانين التنظيمية والذي يشكل المشروع القانون المتعلق بالتعيين في المناصب العليا جزءا منها يأتي ليعكس ويترجم
أسس التعاقد السياسي الجديد بمعناه التوافقي المتطور لمواجهة كل العوائق المعرقلة لبناء المجتمع الديمقراطي الحداثي الذي يجعله فريق التقدم الديمقراطي المنطلق الأساسي في تطوير الممارسة التشريعية بكل القوى الاقتراحية التي تتطلبها المرحلة السياسية الراهنة والمتسمة بتحديات كثيرة على أكثر من صعيد. نود كذلك أن نثمن في فريقنا كون مناقشة هذا المشروع أن المشروع جاء في عموميته طبقا لما اقترحناه وما نطمح إليه، وقد عملنا على مناقشته بالدقة والاهتمام والعمق والقوة الاقتراحية اللازمة، حيث تقدم فريقنا بمقترحات التي جعلت المشروع يعكس في عموميته متطلبات اللحظة السياسية والديمقراطية التي يجتازها وطننا وشعبنا. نثمن طبعا بالمناسبة أيضا عمل مكونات الأغلبية وما أبدته من انسجام وتضامن في عملها التشاركي والنقاش الغني فيما بينها وتفعيل آليات عملها وتقديم مقترحات مشتركة، مما يجعل فريقنا يدعو إلى الإصرار على الاستمرار الدؤوب في هذه المقاربة وعلى كل المستويات، والتي ستبقى هي الضمانة الأساسية والنهج القويم في إنجاح العمل الحكومي، طبعا والحرص في نفس الوقت على المقاربة التشاركية مع كافة الفرقاء باعتبار تحديات تفعيل الدستور. إن موضوع التعيين في المناصب العليا يرتبط بما سبق أن صرح به رئيس الحكومة في البرنامج الحكومي، حيث أكد أن هناك توجه أساسيا يهدف إلى إحداث وتفعيل المؤسسات الواردة في الدستور ومخطط تشريعي وفق جدولى زمنية محددة، وهذا ما اعتبرناه في حينه يمثل مكسبا إيجابيا يكرس الإصلاحات الديمقراطية الجارية في بلادنا ويعمل على عصرنة الدولة وتحديث مؤسساتها. ولا يسعنا بهذه المناسبة إلا أن نجدد دعوتنا إلى التسريع بإخراج هذه الرزنامة. إننا ندرك أهمية العمل الذي ينتظرنا في هذا الباب، لا سيما إذا استحضرنا غزارة الترسانة القانونية التي تجب ملائمتها مع الدستور الجديد، والتي تضم كما هائلا من النصوص التي يجب مراجعتها وتنقيحها، وهي مناسبة أيضا كما قلت لتوجيه النداء إلى الحكومة للتسريع بإخراج المخطط التشريعي إلى حيز الوجود أساسا ما بمجمل النصوص ذات الصبغة الاستعجالية وكل القوانين التنظيمية التي بسط لها الدستور وألزم بها وللبث فيها خلال هذه الدورة التشريعية. السيد الرئيس، سيدات والسادة، لقد أعد فريقنا مع فرق ومجموعات الأغلبية النيابية تعديلات نعتبرها جوهرية لتجويد النص، وقدمنا 15 تعديلا قابلت الحكومة بعضها، وهي مناسبة نجدد لها الشكر لتعاطيها الإيجابي مع ما تقدمنا به من تعديلات والتي همت شكل النص ومضمونه. وأود أن أقدم ملاحظتنا ببعض التعديلات التي لم تؤخذ. أولا، عدم تعريف المؤسسات الاستراتيجية. ما طالبنا به أيضا ضمن التعديلات هو تعميم المبادئ والمعايير على كل المؤسسات، التنصيص على مبدأ المناصفة كمبدأ مهيكل للقانون برمته. إن أسئلة جوهرية تم التداول بشأنها وهذه ضمنها في إطار النقاش في اللجنة، وقد استحوذ سؤال المعايير التي تحكمت في تصنيف المؤسسات والمقاولات الاستراتيجية من غيرها في الملحقين 1 و2 و2، وقد تفاعلنا إيجابيا مع هذا التصنيف المقترح على مستويين. أولا،
الصيرورة التي يحددها الدستور والتي تهم سلطة المبادرة للوزير المعني، سلطة الاقتراح والتداول، سلطة التعيين والإشراف والوصاية للحكومة من خلال الفصول 49 89 91 و 92، ثم الفصل 102 الذي يهم ممارسة دورنا الرقابي كبرلمانيين وبرلمانيات بالاستماع لمسؤولي الإدارات والمؤسسات والمقاولات العمومية بحضور الوزراء المعنيين وتحت مسؤولياتهم. السيدات والسادة، سيد الرئيس، إذ نثمن المجهود الذي بذله السيد الوزير والعرض الذي تقدم به والذي تقدم أمام اللجنة وتقدم بمعطيات إن بانت على دراسة مقارنة بالتجارب الدولية والاستئناس بالممارسة الإيجابية، الممارسات الجيدة، وهذا نعتبره شيئا إيجابيا لأننا لا نخلق العجلة ولكن نستأنس بالتجارب التي سبقتنا. لكن سيد الوزير، هذه المقارنة كانت ستكتمل لو وضع معدوها منظار التفاوتات والهوة بين الجنسين في مجال المناصب العليا، وكذلك الإجراءات والممارسات الجيدة التي تم اتباعها في الدول التي سبقتنا للتقليص من التفاوتات والسعي حقيقة نحو المناصفة. إذ نثمن التنصيص على مبدأ المناصفة، فإن السعي نحو المناصفة يبقى من النوايا الحسنة ما لم يترجم إلى إجراءات قابلة للقياس، وهناك تجارب عديدة. كما أن دعم مبادئ الحكامة وربط المسؤولية بالمحاسبة والتدبير بالنتائج سيحقق الفعالية الضرورية إذا تضمن إجراءات محددة في مجال تفعيل المناصفة. ولا نحتاج لجهد كبير لنقول أن تواجد النساء في المناصب المسؤولية في الملحقين، يعني لوائح المؤسسات والمقاولات العمومية، لا يحتاج لمجهود لنقول أنها تجاور الصفر. إذن إن أحد المفاهيم المرتبطة برفض التمييز وتطبيق المساواة هو مفهوم التبخر. إذن فإذا لم يتم التنصيص على إجراءات محددة وقابلة للقياس فإن المفاهيم تتبخر في مجال إدماج مقاربة النوع والمساواة بين الجنسين. إذ نساند الصيغة المقدمة أمامنا اليوم، وهي صيغة توافقية نعتبر أنها رعيت فيها ضرورة التوازن والدقة والتطلع إلى المستقبل بكثير من الجدية والأمل، لأننا وهذه قناعة بصدد وضع لبنة من لبنات مسلسل الحكامة الجيدة الذي لن يتحقق فقط من خلال النص بل بالتفعيل الحقيقي باستحضار المصلحة العليا للوطن، القيم العليا وجسامة المسؤولية، القيم طبعا المحددة في ربط المسؤولية بالمحاسبة، في الحكامة، في حظر التمييز والمساواة. إذا ننتظر من الحكومة التسريع بالنص التنظيمي وكذا الرزنامة التشريعية التي لا تقل أولوية على هذا القانون على أن تتضمن وأن لا تغفل هذه النصوص تفعيل وأجرأت مبدأ المناصفة. وشكرا لكم ولكن. شكرا السيدة النائبة المحترمة.